Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le parcours de français de la sixième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1, les civilisations universelles. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon de l'orthographe et la dictée dans la page 21 et 22, intitulée Les accents. Donc on passe à la page 21. Comme d'habitude, on va commencer par j'observe et je découvre. Donc, le témoignage vivant de Daniel Frère vient d'un voyageur passionné. إذن هنا الشهادة الحية تاع دانيال جات من واحد السفر يعني باسيوني يعني باسيوني يعني فيه شغف ويعني وفيه عاطفة يعني كيتكلم بالعاطفة. دونك حنا كنتكلموا على النص اللي شفنا concernant le voyage en Afrique. Il est très intéressant pour ceux qui s'apprêtent à rejoindre l'Afrique subsaharienne. دونك هذا الشيء مهم بالنسبة للناس اللي كيستعدوا باش ينضموا لإفريقيا يعني الصحراوية يعني اللي متواجدة في جنوب الصحراء. يعني كاين دابا إفريقيا فيها في الوسط الصحراء وتحت منها كاينة إفريقيا اللي تحت الصحراء. Il plaira aussi à ceux qui cherchent à mieux connaître ce continent. وهذا بطبيعة الحال يعني مزيان بالنسبة للناس اللي بغوا يعرفوا أكثر على القارة الإفريقية، يعني القارة اللي كنتحدثوا عليها دابا à la fois si proche et si lointain، يعني سواء من قريب أو من بعيد. Donc la première question, qui peut être intéressé par le témoignage de Daniel Frère. Donc شكون هو اللي غادي يكون مهتم بهاد الشهادة الحية نتاع دانيال فخير. Donc ceux qui s'apprêtent à rejoindre l'Afrique subsaharienne. Donc هادو هما اللي غادي يكونوا مهتمين بالسفر نتاع بهاد الشهادة الحية نتاع دانيال فخير. Donc غادي نكتبوا هادي. Donc ceux qui s'apprête يعني اللي s'apprête جاي من prêt يعني هما مستعدين. s'apprête à rejoindre l'Afrique. à rejoindre l'Afrique. هادو من جهة. وشكون آخر؟ et ceux qui cherchent à mieux connaître l'Afrique. et ceux عاوتاني شكون هما الناس اللي يعني غادي يهتموا بالشهادة الحية نتاع دانيال. ceux qui cherchent à mieux connaître. يعني كاين شي وحدين غادي يبغيو يمشيو لافريك هما هادو اللي سميناهم s'apprête à rejoindre، وكاين شي وحدين بغاو غير يعرفوا. هاد الشهادة الحية نتاع دانيال غادي تساعدهم انهم يعرفوا l'Afrique. Donc ماشي ضروري انهم يمشيو لافريك. Donc la deuxième question, quels sont les mots qui contiennent des accents dans ce texte. Donc غادي نحاولوا غادي نسيليكسيونيهم كاملين. غادي نبداو بالاكسون aigu. témoignage هذا c'est un mot qui contient un accent aigu. accent aigu intéressant. accent aigu. Voilà donc l'Afrique. دونك هادو هما لي زاكسون ايغول اللي كاينين هنايا. ربما الا بانت لينا شي حاجه من بعد غادي نلونوها. دابا غنمشيو لي زاكسون غراف. دونك كاين عندنا فخير، كاين عندنا تري، كاين عندنا ا اكسون معاوده عده مرات، cherche ou connaître. Voilà. Donc هادو اللي عندنا فيهم دي زاكسون غراف. دابا لي زاكسون
circonflexe يعني accent chapeau. Donc هنايا شكون هما اللي عندنا فيهم دي شابو؟ دونك ما كاينش عندنا جو كخوا. فوالا سابريت. هادي فيها accent. هي connaître كذلك connaître. دونك هادو هما لي مو اللي عندهم دي زاكسون. عندنا ا مكرر دونك اكسون مكرر عده مرات اكسون. دونك غادي نكتبوهم. دونك عندنا témoignage passionné, intéressant, دونك هادو بالنسبة لي زاكسون aigus. بالنسبة لي زاكسون غراف frère. دونك frère هنايا نسيت واحد très à accent. بالنسبة لي زاكسون circonflexe كاين connaître وكاين apprête. Donc, les mots qui contiennent des accents. La question suivante, quelles sont les lettres qui portent ces accents? إذن ها عاوتاني la question نشوفوا شكون هما الحروف اللي كيحملوا لي زاكسون. دونك عندنا هنا او، عندنا هنا او، عندنا هنا او، او ا اي او. دونك الحروف هنايا السؤال على لي لتر. دونك في هذه الحالة عندنا او كتحمل اكسون، وعندنا ا كتحمل اكسون، وعندنا اي كتحمل اكسون. هادو هما الثلاثه د الحالات اللي عندنا في هذا التكست. Donc on passe à la question 4. Combien y a-t-il de sortes d'accents? Et comment appelle-t-on chacun de... Donc هذا هو الاخر. Donc داكشي اللي لونت انا. Donc il y a 3 sortes d'accents. Il y a 3 sortes d'accent. إذن عندنا 3 ديال الأنواع د لي زاكسون. 3 ديال الأنواع. كاين عندنا accent aigu. Donc accent aigu. Donc هي اللي لونت بالأورانج. Donc aigu. Un accent aigu. كاين عندنا accent grave. Donc l'accent grave هو اللي لونت بهاد لا كولور. ثم عندنا l'accent circonflexe. Accent circonflexe. دونك هما اللي لونت باللون الاصفر. دونك هادو هما 3 سورت ديال لي زاكسون. دونك هادشي اللي دابا استفدنا في هاد جوبسيرف اي جو ديكوفر، بان عندنا 3 زاكسون، بان عندنا ils peuvent être posés ou la mis sur E, A, I, etc. Donc la deuxième, on passe à je manipule et je réfléchis. Donc je relève les mots du texte qui contiennent des accents et je les classe dans le tableau. Donc هذا الترافاي درناه. انا جو سي با ما كنتش عارف بان كاين هاد لي كاستيون هادو، لان ولكن حنا ديجا درنا هاد لو ترافاي، صنفناهم دي الديبي. دونك عندنا بالنسبه لاكسون ايغو كاين عندنا témoignage، كاين عندنا passionné، وكاين intéressant. intéressant. Il y a l'accent qui est sur. Donc, هادو هما 3 mots ديال l'accent grave aigu. D'abord l'accent grave qui est un frère. Accent grave. Qui est un très accent grave. Ou qui est un a accent grave.
بالنسبة لأكسون سيركونفلكس كاين عندنا كونيتر، ياك ما نسينا شي وحدة حيت دايرين 3 3، دونك غادي نعاودو نرجعو نشوفو لأن كيمكن نساو شي وحدة لأن لي زاكسون كيبانوش شي مرات. دونك اون فا فيريفيي واش كاينة شي وحدة سيركونفلكس بلا هادو. دونك كاين عندنا هادي وهادي، دونك فوالا. دونك هادشي اللي كاين. أكسون شابو كنقولو لها شي مرات أكسون شابو. Donc d'abord on passe à la question suivante. Je cherche d'autres mots contenant les 3 sortes d'accents et je les écris. Donc هنا غادي نجيب من عندي d'autres mots. غادي نجيبو d'autres mots اللي ما كاينينش هنايا وعندهم. دونك غنبداو بالاكسون ايغي مثلا. دونك l'accent aigu مثلا دونك مثلا عندنا بالنسبة لإليف مثلا فيها جوج. دونك إليف فيها أكسون غراف و أكسون aigu. مثلا écrire، مثلا réaliser. Réaliser, il contient un accent aigu. مثلا été، هذا c'est l'auxiliaire être à l'imparfait. Donc هادو بالنسبة للاكسون aigu. بالنسبة للاكسون غراف، بالنسبة للاكسون غراف كاين عندنا مثلا كاين succès، كاين père، كاين mère. بالنسبة لي زاكسون سيركونفلكس مثلا كاين عندنا شاطو، هناك أيضا hôpital، كاين لا فوري، كاين لي غيف، الأحلام. دونك هادو دي زيكزامبل يديرو لنا بوكو. دونك لي زاكسون صراحة من بين أصعب ما كاين في اللغة الفرنسية صراحة. يعني كيصعب شي مرات تعرف واش كاين لاكسون على الكلمة. يعني كيحتاج يعني الإنسان خصو يكون يعني عنده واحد المستوى عالي في لا ديكتي باش يضبط لي زاكسون، من بين أصعب ما كاين في. دونك هنايا غادي نمشيو جو روتيان. En français, il y a 3 sortes d'accents. L'accent aigu grave circonflexe, هادشي رحنا. Donc بالنسبة l'accent aigu qu'on met uniquement sur le E. Donc بالنسبة l'accent aigu هذه معلومة مهمة أنها كتدار فقط على ال E، ما كنلقاوهاش مثلا على A ولا على I. L'accent grave qu'on met sur le E, le A, le U. إذا مثلا هاهما دي زيكزامبل، مثلا très، فوالا. إذا لاكسون غراف كيمكن نلقاوها على 3 ديال الحروف هادو. بالنسبة لاكسون سيركونفلكس كيمكن اون بو كوافي توت لي فواييل سوف إيكغيك. يعني كيمكن نلقاوها بالنسبة للاكسون سيركونفلكس كيمكن نلقاوها في جميع الحروف إلا حيدنا لي فواييل كلهم ما عدا إيكغيك. دونك هنايا remarque si une consonne est doublée la voyelle qui la précède ne porte jamais l'accent. دابا هنايا كيقول هذه قاعده. مثلا الا كانت عندنا واحد لا كونسون معاوده ما عمر يتسبقها شي او اكسون. دونك هنايا لاحظوا او سون اكسون. علاش؟ لان فاش يكونوا عندنا جوج ديال لي كونسون كي سون سويفي. دونك غادي نمشيو نطبقوا هذا الشيء في لي زيكزيرسيس. Donc on passe à la page suivante. Je mets l'accent qui convient là où il faut. Donc هنايا غادي نحطوا l'accent في المكان المناسب. عندنا لا سيكوريتي. إذا فين خص نقدروا نحطوا l'accent؟ على او كما شفنا قبل لحظات. يعني كيبقى هنايا واش accent aigu ولا grave aigu لأن sécurité.
لاكسون غراف كنكونوا كنفتحوا الفم ديالنا واحد شويه، مثلا فخير كتكون عندها واحد دونك هنا بحال هنا لا لوميير لاحظتوا كاين فرق، ما كتكون غراف يعني الفم ديالنا كنفتحوه واحد شويه، هذا هو الفرق. لا طومبيت هنايا اكسون سيركونفلكس. شاتو كذلك عاد شفناها اكسون سيركونفلكس. اوتيل كذلك اكسون سيركونفلكس. بالنسبه للسيغي الثانيه ايتا دونك اكسون غراف، عفوا ايغو. لا فيت اكسون سيركونفلكس. غاتو سيركونفلكس. كونكيت لا كونكيت حتى هي اكسون سيركونفلكس. كروازيير لاحظوا هنايا يير دونك هنا اكسون غراف لان كنسمعوا داك لو سون ديال اي. J'écris correctement les mots mis sont entre parenthèses. Donc كذلك عندنا mère donc accent grave mère. À visiter هذا c'est un participe passé donc هنا غادي visiter غادي نحطوا له l'accent في النهايه aigu. En Égypte ce soir mon frère عندك frère père mère هادو كلهم عندنا لاكسون، لان دابا خصكم توجدوا راسكم لا ديكتي، لان واحد النهار الاستاذ في القسم غادي يفتي عليك دونك خصك انت تضبط هاد الكلمات. عندنا هنا تياتر اذا كاين عندنا اكسون ايغي وكيتبعها اكسون سيركونفلكس على ا دونك تياتر. بالنسبه للصراحه بين اكسون غراف و ايغي كاين لا ديفيرونس، يعني سهل الحال، ولكن بالنسبه لي سيركونفلكس خص مع السماعيين يعني مع الممارسه. انتريسون هنا قلنا ما يمكنش تكون اكسون، علاش؟ لان تابعينها جوج ديال لي كونسون، دونك لاكسون غتكون في الاول وغتكون ايغي. انتي ماشي انتي، لو كان كانت انتي غادي نقولوا اكسون غراف، ولكن intéressant. Ce livre intéressant, donc l'accent qui est là. Père, mère ou père ou frère, c'est la même chose. Accent grave. Donc on passe hôpital. Hôpital, accent, elle a O. Accent circonflexe. Hôpital. تري بحالها دونك تري دونك لاحظتوا كاين عندنا واحد لو سون ديال اي دونك تري اكسون غراف ديجا شفناها في البدايه في التعلمات. دونك اون باس ا جو ميفالي. جو ريكري لي فراز سويفونت اون ميتون لي زاكسون لا او il faut. غادي نعاودو نكتبوا هاد الكلمات وغادي نحطوا لي زاكسون في المكان المناسب. دونك سيت موسكي دونك شكون هما سيليبر، دونك غادي نشوفوا شكون هما الكلمات اللي غادي نكتبوا فيهم تو دافور ومن بعد عاد نكتبوهم. دونك عندنا موسكي سيليبر هادو فيهم دي زاكسون. شاتو فيها اكسون. اكوتي كوتي و لا فوري هادو كلهم فيهم دي زاكسون. سينما انتريسون ديجا شفناها. Voilà. Progrès. Donc, musée, succès, très, fréquente. Les visiteurs de nombreux pays du monde. Voilà les mots sur lesquels on va mettre des accents. Donc, غادي نكتبوهم غير هما بلا ما نعاودو نكتبو. دونك غادي نديرو دي زاكسون. دونك غادي نحاولو نحطو لي زاكسون في المكان المناسب. دونك عندنا بالنسبه لا موسكي. دونك لا موسكي اكسون ايغو على او الاولى فقط. سيلابر
دونك لاحظوا دابا هنا واش نقدر سي دونك هادي ايغو لابغ دونك هادي كتبان غراف سي لابغ. شاتو شاتو اكسون سيركونفلكس على ا كوتي دونك هنايا كوتي اكسون ايغو بعدا ا à côté, la forêt, accent circonflexe, cinéma. Donc هنايا واش نقدروا نميزوا بين واش اكسون غراف ولا ايغو. سيني ماشي سيني، كون كانت سيني غنديروا غراف دونك ايغو. انتريسون عندنا لاكسون غير على الاولى هذه لا. بروغري بروغري هنايا كتبان بانه سي ان اكسون غراف. musée musée غتكون ايغو. ثم عندنا succès le succès donc succès accent grave succès. très كذلك accent grave. fréquente fréquente accent aigu. donc voilà بالنسبة لهاد les mots les accents تاعو. donc on passe à deuxièmement j'écris 3 mots avec accent grave, accent aigu, accent. Donc accent grave, accent aigu, accent circonflexe. Donc بالنسبة l'accent grave مثلا كاين عندنا excès إفراط. مثلا dernière la rivière la rivière. عندنا عاوتاني relève relève. L'accent aigu été été. Université université. Accent grave. Égypte Égypte. Accent grave. عفوا accent aigu. donc هنايا les accents هما هادو هما الحروف اللي هم des accents. هادي عندنا جوج هنايا بالنسبة للإكسي. فوالا فوالا فوالا. بقاو لينا لي زاكسون سيركونفلكس. كاين عندنا مثلا بات لا بات. في درول. دونك هنايا حاولنا نجيبو وحده على او وحده على اي وحده على دونك داكشي علاش لاكسون سيركونفلكس كتكون على 5 ديال الحروف ما عدا إيكغيك. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant l'orthographe, les accents, parcours du français de la 6e année d'enseignement primaire.